الدكتور عدنان الدليمي سألوه ذاك اليوم بالحرة، قالوا له منو أعداءكم؟ قال الشيعة. ها دكتور، شايفين الدكتور يرعش ابو الصدارة، ها دكتور النبو يعني تلف وتدور، لا ترعش واثبت فهمنا، ولا تقرب قنبلة الشيعة ما تعرف يا ساعة الثور. هو ها دكتور بطلن ذنك لاواتك، ولا تحكي السولف بالدين، ندريك الضوج من الشيعة وتكره كل من حب حسين، ولا تكيف دكتور وترقص، احنا الشيعة لا ما نخلص لو ماتوا 1000 و2000، اي فتوى تآمرنا نخلف كل واحد يتزوج 10 نصير بسرعة بقد الصين. وها دكتور من السولف تاخذ هزه وتفتح حلقك مثل الوزه، تحب صدام وحيل تعزه هم مثلك هتل وطرطور. وها دكتور من يسولف يحكي ويرعش، يمكن متحرك عده الدش لو مفتر عده الماطور. حط لك برغ ونت على اخي وثبت راسك، وبرغ هنا وبرغ هنا وعوزه قفل ورزه ويده حتى نشوفك من بعيد كأنك طلاقة كنتور. وها دكتور راسك صلح باب الشيخ وعوزك ميزانية لفتشك، واضبط كتفك من الرجفة حتى تسيطر من الدور. تقول الشيعة الطب للنار، بس انت ومطلق بالجنة ما يخلونك تبغي الغاد، ممنوع انت تطب للجنة، ما محور بعدك مولاي وفتشك بعد استيرن يمه. اقعد.